بر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشئ السحاب الثقال يا من هو شديد المحال يا من هو شديد العقاب يا من هو سريع الحساب يا من هو عنده حسن الثواب يا من هو عنده أم الكتاب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من استسلم كل شيء لقدرته يا من ذل كل شيء لعزته يا من خضع كل شيء لهيبته يا من انقاد كل شيء من خشيته يا من تشقق الجبال من مخافته يا من قامت السماوات بأمره
يا من استقرت الأرضون بإذنه يا من يسبح الرعد بحمده يا من لا يعتدي على أهل مملكته سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا غافر الخطايا يا كاشف البلايا يا منتهى الرجايا يا مجزي العطايا يا واهب الهدايا يا رازق البرايا يا قاضي المنايا يا سامع الشكايا يا باعث البرايا يا مطلق الأسارى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفخر والبهاء يا ذا المجد والسناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضوان يا ذا المن والعطاء يا ذا الفضل والقضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعماء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطرود سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم يا ودتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا ساهبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند قربتي يا دليلي عند حيرتي يا غنائي عند افتكاري يا ملجأي عند اضطراري يا معيني عند مفزعي سبحانك يا لا إله إلا أنت يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا قبيل يا مديل يا منيل يا مكيل يا مهيل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث
من النار يا رب يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا سريك المستسرحين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا أون المؤمنين يا راهم المساكين يا ملجأ الآسين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث أسنا من النار يا رب يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرزوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العزمة والسلطان يا ذا الرعفة والمستعان يا ذا الأفو والغفران سبحانك يا لا من النار يا رب يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو سانئ كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث نار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملكن يا مبين يا محوين يا ممكن يا مزين يا معلن يا مقسم سبحانك يا لا إله إلا أنت خلصنا من النار يا رب يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن أساه خليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قديم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث نار يا رب يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا ينظر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبه يا من أهات بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الذنب يا كابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا موفي الأحد يا عالم السر يا فالك الحب يا رازق العنام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا ملي يا حفي يا رضي يا زكي يا بدي يا قوي يا ولي سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغوث الغوث لسنا من النار يا رب يا من أظهر الجميل يا من ستر القبيح يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لم يحتك السر يا عظيم العف يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط يدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامات الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيعة سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم العبرات يا مقيل الأثرات يا ساتر الأورات يا مهيي الأموات يا منزل الآيات يا مضعف الحسنات يا ماهي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث يا رب البيت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الحل والحرام يا رب النور والظلام يا رب النعم يا رب التحية والسلام يا رب القدرة في الأنام يا أحكم يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفع الشافعين يا أكرم الأكرمين يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا زخرى من لا زخر له يا حرز من لا حرز له يا غياث من لا غياث له يا فرج من لا يا فخر من لا فخر له يا عز من لا عز له يا معين من لا معين له يا أنيس من لا أنيس له يا أمن من لا أمن له لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا عاصم يا قائم يا دائم يا راحم يا سالم يا حاكم يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسط سبحانك يا الله
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عاصما من استعصما، يا راحما من استرحما، يا غافرا من استغفرا، يا ناصرا من استنصرا، يا حافظا من استحفظا، يا مكرما من استكرما، يا مرشدا من استرشدا، يا صريخا من استصرخا، يا معينا من استعانا، يا مغيثا من استغاثا. سبحانك يا الله. يا عزيزاً لا يضام، يا لطيفاً لا يرام، يا قيوماً لا ينام، يا دائماً لا يفوت، يا حياً لا يموت، يا ملكاً لا يزول، يا باقياً لا يفنى، يا عالماً لا يجهل، يا صمداً لا يطعم، يا قيوماً لا يضعف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد، يا شاهد يا حامد، يا ماجد يا راشد، يا باعث يا وارث، يا ضار يا نافع. سبحانك يا لا إلا أنت الغوث النار يا رب. يا أعظم من كل عظيم، يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم، يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أقدم من كل قديم، يا أكبر من كل كبير، يا ألطف من كل لطيف، يا أجل من كل جليل، يا أعز من كل عزيز. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا كثير الخير، يا قديم الفضل، يا دائم اللطف، يا لطيف الصنع، يا منفس الكرب، يا كاشف الضر، يا مالك الملك، يا قاضي الحق. سبحانك يا لا. يا من هو في عهده وفي، يا من هو في وفائته قوي، يا من هو في قوته علي، يا من هو في علوه قريب، يا من هو في قربه لطيف، يا من هو في لطفه شريف، يا من هو في شرفه عزيز، يا من هو في عزه عظيم، يا من هو في عظيمته مجيد، يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي، يا واني يا مؤابي يا مؤافي، يا هادي يا دائي، يا قاضي يا رادي، يا آلي يا باكي. سبحانك يا لا إله. يا من كل شيء خاضع له، يا من كل شيء خاشع له، يا من كل شيء قائن له، يا من كل شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إليه،
يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء سائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء هالك إلا وجهه سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا من لا مفر إلا إليه يا من لا مفدأ إلا إليه يا من لا مقصد إلا إليه يا من لا منجا منه إلا إليه يا من لا يرغب إلا إليه يا من لا حول ولا قوة إلا بالله به يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا عليه يا من لا يرجى إلا هو يا من لا يعبد إلا إياه سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا خير المرهوبين يا خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوين يا خير المستأنسين سبحانك يا لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاتر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا نادر يا ناصر سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلوى يا من يسمع النجوى يا من ينقذ الغرق يا من ينجي الحلق يا من يشفع المرضى يا من أزهق وأبقى يا من أمات ويحيى يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا من في البر والبحر سبيله يا من في الآفاق آياته يا من في الآيات برهانه يا من في الممات قدرته يا من في القبور عبرته يا من في القيامة ملكه يا من في الحساب حيبته يا من في الميزان قضاؤه يا من في الجنة الثواب يا من في النار عقاب سبحانك يا لا إله إلا أنت. خلصنا من النار يا رب. يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزعوا المذنبون يا من إليه يقصد المنيبون يا من إليه يرغب الزاهدون يا من إليه يلجأ المتحيرون يا من به يستعنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من في عفوه يطمع الخاطئون يا من إليه يسكن الموقنون يا من عليه يتوكل المتوكلون سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مصيب يا مجيب يا خبير يا بصير سبحانك يا لا إله إلا أنت. خلصنا من النار يا رب. يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا عرف من كل رفيع يا أقوى من كل قوي يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا أرأف من كل رؤوف سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغوث كالغوث خلصنا من النار يا رب. يا غالبا غير مغلوب يا ثانيا غير مصنوع يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك
يا قاهرا غير مخور يا رافيا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا قريبا غير بعيد سبحانك يا لا اله الا انت الغاث الغاث خلصنا من النار يا رب يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا فوق يا نورا فوق كل نور يا ليس كمثله نور سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من عطاه شريف يا من فعله لطيف يا من لطفه مقيم يا من احسنه قديم يا من قوله حق يا من وعده صدق يا من عفوه فضل يا من عذابه عدل يا من ذكره هلو يا من فضله أميم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل يا مبدل يا مذلل يا منزل يا منزل يا منزل يا مفضل يا مجزل يا ممحل يا مجمل سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يرى ولا يرى يا من يخلق ولا يخلق يا من يهدي ولا يهدى يا من يحيي ولا يحيى يا من يسال ولا يسال يا من يطعم ولا يطعم يا من يجير ولا يجار اليه يا من يقضي ولا يقضى اليه يا من يحكم ولا يحكم إليه يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا نعم الحسيب يا نعم الطبيب يا نعم الرقيب يا نعم القريب يا نعم المجيب يا نعم الحبيب يا نعم الكفيل يا نعم الوكيل يا نعم المولى يا نعم النصير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا سرور العارفين يا من المحبين يا أنيس المريدين يا حبيب التوابين يا رازق المقلين يا رجاء المذنبين يا قرة عين العابدين يا منفس عن المكروبين يا مفرج عن المغمومين يا إله الأولين والآخرين سبحانك يا لا نار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا ومولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا سبحانك يا لا إله
خلصنا من النار يا رب يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب السحار والقفار يا رب البرار والبحار يا رب الليل والنهار يا رب الأعلان والأسرار سبحانك يا لا الغوث خلصنا من النار يا رب يا من نفذ في كل شيء أمره يا من لحق بكل شيء علمه يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا تحصي العباد نعمه يا من لا تبلغ الخلائق شكره يا من لا تدرك الأفهام جلاله يا من لا تنال الأوهام كنها يا من العظمة والكبرياء رداؤه يا من لا ترد العباد قضاؤه قضاءه يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا عطاء إلا عطاؤه سبحانك يا لا إله إلا أنت نار يا رب يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات عليا يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المأوى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الهواء والفضاء يا من له العرش والثرى يا من له السماوات أولى سبحانك يا يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس سبحانك يا لا يا رب يا من في السماء عظمته يا من في الأرض آياته يا من في كل شيء دلائله يا من في البحار عجائبه يا من في الجبال خزائنه يا من يبدأ الخلق ثم يعيده يا من إليه يرجع الأمر أمر كله يا من أظهر في كل شيء لطفه يا من أحسن كل شيء خلقه يا من تشرف في الخلائق قدرته سبحانك يا لا إله إلا أنت خلصنا من النار يا رب يا حبيب من لا حبيب له يا طبيب من لا طبيب له يا مجيب من لا مجيب له يا شفيق من لا شفيق له يا رفيق من لا رفيق له يا مغيث من لا مغيث له يا دليل من لا دليل له يا أنيس من لا أنيس له يا راحم من لا راحم له يا صاحب من لا صاحب له سبحانك يا لا إله إلا أنت
خلصنا من النار يا رب يا كافي من استكفى يا هادي من استهدى يا قالي من استكلى يا راعي من استرعى يا شافي من استشفى يا قاضي من استقضى يا مغني من استغنى يا موفي من استوفى يا مقوي من استقوى يا ولي من استولى سبحانك يا لا إله إلا أنت خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فارق يا فاتق يا راتق يا سابق يا سامق سبحانك يا لا إله إلا أنت خلصنا من النار يا رب يا من يقلب الليل والنهار يا من جعل الظلمات والأنوار يا من خلق الظل والحرور يا من سخر الشمس والقمر يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموت والحياة يا من له الخلق والأمر يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من ليس له شريك في الملك يا من لم يكن له ولي من الذل سبحانك يا لا خلصنا من النار يا رب يا من يعلم مراد المريدين يا من يعلم ضمير الصامتين يا من يسمع أنين الواهنين يا من يرى بكاء الخائفين يا من يملك حوائج السائلين يا من يقبل عذر طائبين يا من لا يصلح عمل المفسدين يا من لا يضيع أجر المحسنين يا من لا يبعد عن قلوب العارفين يا أجود الأجودين سبحانك يا لا إله إلا أنت خلصنا من النار يا رب يا دائم البقاء يا سامع الدعاء يا واسع العطاء يا غافر الخطاء يا بديع السماء يا حسن البلاء يا جميل الثناء يا قديم السناء يا كثير الوفاء يا شريف الجزاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغفور اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفاح يا مرتاح سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد Jawshan means shield. Jawshan al-Kabeer is the greatest shield in which we recite and beseech 1,000 names and 1,000 beautiful attributes and qualities of Allah subhanahu wa ta'ala, seeking one thing, and that is to free us from the fire of hell. One of the beauties of reciting in a congregation is that sometimes my concentration might not be there, but somebody else's concentration might be there. And Allah
accepts the dua, if he accepts the dua of one person in the congregation, he accepts the dua of everybody. So inshallah, everybody together inshallah on these nights, may Allah forgive all of our bad deeds inshallah. Subhanaka ya la ilaha illa ant al-ghawth al-ghawth khallisna min an-nar ya rab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya man khalaqani wa sawwani, ya man razaqani wa rabbani, ya man at'amani wa saqani, ya man qarrabani wa adnani, ya man 'asimani wa kafani, ya man hafidhani wa kalani, ya man a'azzani wa aghnani, يا من وفقني وهداني، يا من آنسني وآواني، يا من أماتني وأحياني. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يحق الحق بكلماته، يا من يقبل التوبة عن عباده، يا من يحول بين المرء وقلبه، يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه، يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله، يا من لا معقب لحكمه، يا من لا راد لقضائه، يا من انقاد كل شيء لأمره، يا من السماوات مطويات بيمينه، يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من جعل الأرض مهادا، يا من جعل الجبال أوتادا، يا من جعل الشمس سراجا، يا من جعل القمر نورا، يا من جعل الليل لباسا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النوم سباتا، يا من جعل السماء بناء، يا من جعل الأشياء أزواجا، يا من جعل النار مرصادا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع، يا رفيع يا منيع، يا سريع يا بديع، يا كبير يا قدير، يا خبير يا مجير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا حيا قبل كل حي، يا حيا بعد كل حي، يا حي الذي ليس كمثله حي، يا حي الذي لا يشاركه حي، يا حي الذي لا يحتاج إلى حي، يا حي الذي يميت كل حي، يا حي الذي لم يرث الحياة من حي، يا حي الذي يرزق كل حي، يا حي الذي يحيي الموتى، يا حي يا قيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. سبحانك يا لا إلا أنت الغوث، الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من له ذكر لا ينسى، يا من له نور لا يطفى، يا من له نعم لا تعاد، يا من له ملك لا يزول، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له جلال لا يكيف، يا من له كمال لا يدرك،
يا من له قضاء لا يراد يا من له صفات لا تبدل يا من له نعوت لا تغير سبحانك يا لا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا رب العالمين يا مالك يوم الدين يا غاية الطالبين يا ظهر اللاجين يا مدرك الهاربين يا من يحب الصابرين يا من يحب التوابين يا من يحب المتطهرين يا من يحب المحسنين يا من هو أعلم بالمهتدين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا محيط يا مقيت يا مغيث يا معز يا مذل يا مبدئ يا معيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو أحد بلا ضد يا من هو فرد بلا ند يا من هو صمد بلا عيب يا من هو وتر بلا كيف يا من هو قاض بلا حيف يا من هو رب بلا وزير يا من هو عزيز بلا ذل يا من هو غني بلا فقر يا من هو ملك بلا عازل يا من هو موصوف بلا شبيه سبحانك يا لا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من ذكره شرف للذاكرين يا من ذكره شرف للذاكرين يا من شكره فوز للشاكرين يا من حمده عز للحامدين يا من طاعته نجاة للمطيعين يا من بابه مفتوح للطالبين يا من سبيله واضح للمنيبين يا من آياته برهان للناظرين يا من كتابه تذكرة للمتقين يا من رزقه عموم للطائعين والعاصين يا من رحمته قريب من المحسنين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد Oh he whose name is glorious Oh he whose honor is exalted Oh he there is no deity except him Oh he great is his praise Oh he whose names are sacred Oh he whose existence is eternal O he whose glory is his ornament, O he whose greatness is his covering, O he whose favors are countless, O he whose bounties cannot be enumerated, Subhanaka ya la ilaha illa ant, al-ghawth, al-ghawth, al-isna. O helper, O trustworthy, O manifest, O powerful, O he who, O firm, O true guide, O praiseworthy, O glorious, O strong, O witness, Subhanaka ya la ilaha illa ant, al-ghawth, al-ghawth, isna. O Lord of the glorious throne, O he whose words are right, O Master of great deeds, O Master of promise and threat, O He who is guardian and the most praised one,
O he who is the mighty doer of whatever he wills, O he who is near and not far, O he who is witness to everything, O he who is not the least cruel to his slaves, O he who has no power, partner, and no advisor, O he who has no equal and no match, Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khalisna min an-nar ya Rab. O creator of the sun and the bright moon, O enricher of the poverty stricken, O provider of sustenance to small children, O merciful to the very aged ones, O joiner of broken bones, O protector of the frightened shelter seekers, O he who is all aware and all seeing of his slaves, O he who is powerful over everything, Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khalisna min an-nar ya Rab. O master of generosity and the bestower of the bounties, O gracious and magnanimous, O creator of the tablet and the pen, O creator of ants and men, O inflictor of punishment and retaliator, O inspirer of Arabs and non-Arabs, O expeller of pain and grief, O he who knows the secrets and the mysteries, O Lord of the Kaaba and the sacred precinct, O he who has created everything out of nothingness, Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khalisna min an-nar ya Rab. O doer, O creator, O acceptor, O perfect, O gracious, O separator, O just, O dominant, O seeker, O generous, Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth. O he who graciously bestows his bounties on us, O he who honors us with his charity, O he who rewards us out of his benignity, O he who makes us respectable with his might, O he who decrees with his knowledge, O he who is forbearing with his forbearance, O he who is nearer us in spite of his exaltation, O he who is exalted despite his nearness, Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khalisna min an-nar ya Rab. O he who creates whatever he wishes, O he who does whatever he wishes, O he who guides whomever he wishes, O he who leaves astray whomever he wishes, O he who punishes whomever he wishes, O he who forgives whoever he wishes, O he who fashions in the womb as he wishes, O he who chooses for his mercy whoever he wishes, Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khalisna min an-nar ya Rab. O he who has neither wife nor child, O he who creates everything in a fixed measure, O he who has no partner in his rule, O he who appointed angels as messengers, O he who made constellations in the heaven, O he who made the earth a place of abode, O he who created man from water, O he who fixed a period for everything, O he whose knowledge encompasses everything, O he who knows the number and the quantity of everything. Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khalisna min an-nar ya Rab. O Allah, verily I beseech thee in thy name. O first, O last, O manifest, O hidden, O virtuous, O right, O he, O unique, O independent, O eternal,
Subhanaka ya la ilaha illa يا خير معروف عرف يا أفضل معبود عبدا يا أجل مشكور شكرا يا أعز مع مذكور ذكرا يا أعلى محمود حمد يا أقدم موجود طلب يا أرفع موصوف وصف يا أرفع موصوف وصفا يا أكبر مقصود قصدا يا أكرم مسؤول سئل يا أشرف محبوب علم يا حبيب الباكين يا سيد المتوكلين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا أنيس الذاكرين يا مفزع ملهوفين يا منجى الصادقين يا أقدر القادرين يا أعلم العالمين يا أعلم العالمين يا إله الخالق يا إله الخلق أجمعين سبحانك يا لا إله إلا يا من علا فقهرا يا من ملكا فقدرا يا من بطنا فخبرا يا من عبدا فشكر يا من عبدا فشكر يا من عصيا فغفر يا من لا تهويه الفكر يا من لا تهويه الفكر يا من لا يدركه بصر يا من لا يدركه بصر يا من لا يخاف عليه الأثر يا رازق البشر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا بارئ يا ذارئ يا بازخ يا فارج يا فاتح يا فاتح يا كاشف يا طامن يا أمير يا نهي سبحانك يا لا إله ناهي يا من لا يعلم الغيب إلا هو يا من لا يصرف السوء إلا هو يا من لا يخلق الخلق إلا هو يا من لا يغفر الذنب إلا هو يا من لا يتم النعم إلا هو يا من لا يقلب القلوب إلا هو يا من لا يدبر الأمر إلا هو يا من لا ينزل الغيث إلا هو يا من لا يبسط الرزق إلا هو يا من لا يحب يا من لا يحيي الموت إلا هو سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد
يا معين الضعفاء يا صاحب الغرباء يا ناصر الأولياء يا قاهر الأعداء يا رافع السماء يا أنيس الأسفياء يا حبيب الأتقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا كافيا من كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبهه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من لا يعزب عن علمه شيء يا من هو خبير بكل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء سبحانك يا لا إله إلا الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا معتم يا منعم يا مؤتي يا مغني يا مقني يا مفني يا مهي يا مرضي يا منجي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. يا أول كل شيء وآخرة يا إله كل شيء ومليكا يا رب كل شيء وسانعا يا بارع كل شيء وخالقا يا قابض كل شيء وباسطا يا مبدع كل شيء ومعيدا يا منشئ كل شيء ومقدرا يا مكون كل شيء ومحولا يا مهيا كل شيء ومميتا يا خالق كل شيء ووارثا سبحانك يا لا أنت الغوث الغوث. يا خير ذاكر ومذكور يا خير شاكر ومشكور يا خير حامد ومحمود يا خير شاهد ومشهود يا خير داع ومدعو يا خير مجيب ومجاب يا خير مونس وأنيس يا خير صاحب وجليس يا خير مقصود ومطلوب يا خير حبيب ومحبوب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث. يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن أطاعه حبيب يا من هو إلى من أحبه قريب يا من هو بمن استحفظه رقيب يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو بمن عساه حليم يا من هو في عظمته رحيم يا من هو في حكمته عظيم يا من هو في إحسانه قديم يا من هو بمن أراده عليم سبحانك يا لا الغوث الغوث.
اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرغب يا مقلب يا مؤقب يا مرتب يا مخوف يا محذر يا مذكر يا مسخر يا مغير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث يا من علمه سابق يا من وعده صادق يا من لطفه ظاهر يا من أمره غالب يا من كتابه محكم يا من قضاؤه كائن يا من قرآنه مجيد يا من ملكه قديم يا من فضله عميم يا من عرشه عظيم سبحانك يا لا إله إلا أنت يا من لا يشغله سمع عن سام يا من لا يمنعه فعل عن فعل يا من لا يلهيه قول عن قول يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال يا من لا يهجبه شيء عن شيء يا من لا يبرمه إلهاه المليهين يا من هو غاية المراد المريدين يا من هو منتهى همم العارفين يا من هو منتهى طلب الطالبين يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين سبحانك يا لا يا حليما لا يعجل يا جوادا لا يبخل يا صادقا لا يخلف يا وحابا لا يمال يا قاهرا لا يغلب يا أديما لا يوسف يا أدلا لا يهيف يا غنيا لا يفتقر يا كبيرا لا يصغر يا حافظا لا يغفل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث رب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار رب سبحانك يا لا إله الغوث خلصنا من النار اللهم صل على محمد وآل محمد يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله إلهي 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 وقف السائلون ببابك ولاد الفقراء بجنابك ووقفت سفينة المساكين على ساحل بحر جودك وكرمك يرجون الجواز إلى ساحة رحمتك إلهي اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين واحشرنا مع شفاعة الحسين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم ادخل على أهل القبور السرور اللهم اغن كل فقير اللهم اشف كل جائن اللهم اكس كل أريان اللهم اكس دين كل مدين اللهم فرج عن كل
المكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم اشف كل مريض اللهم اشف كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اكفنا عن الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير